خويا اختي، ديما دير هذه القاعدة هذه في الراس ديالك، ديما دير هذه القاعدة هذه في الراس ديالك. راه من غير الوالدين ديالك حتى شي واحد ما غادي يبغيك الخير. ديما ديرها في الراس ديالك هذه القاعدة هذه، راه من غير الوالدين ديالك راه حتى شي واحد ما غادي يبغيك الخير. راه ما تقوليش صاحبي وما تقوليش صاحبتي وما تقوليش كذا، ما تقوليش كذا، ما تقوليش كذا. راه les amis ديالك، الاصدقاء ديالك وصحابك وهذا، راه ما يبغيوكش الخير قد الوالدين. يعني انا خلاصه القول الدراري من هذا la vidéo هذا، من هذا ال reels هذا، هو ان الوالدين ديالك هما اللي غادي يبغيوك الخير اخويا. راه تتشوف المهم تكون تشوف داك باك اللي تينوض مسكين مع 6 الصباح على اساس انه يخدم عليك، راه هو اللي غادي يبغيك الخير اخي. راه من غيره حتى شي واحد ما يبغيك الخير. راه ما تقوليش صاحبي، راه ما كايناش في هذا الوقت الصحبه، شي حاجة كيسميتها الصحبة في هذا الوقت راه ما كايناش، وما كايناش الثقة اصاحبي. لذلك الاخوان، تصلوا لي في الوالدين ديالكم. هذا واحد ال message ليك اخويا، message من ذهب اخويا. شي ديك الميمه ديالك وداك الوالد تهلا فيهم، والله هما اللي غادي يبغيوك الخير اصاحبي. راه شو تماره ضربوا عليك تماره مساكن، وشنو كيتسناو منك على اساس شنو تنجح، كيتسناو منك تنجح اصاحبي وتفرحهم قدام العديان. شحال من واحد تلقاه ما حاملكش وكارهك، ولا كاره باك ولا كاره امك ولا شي حاجه، فهمتي؟ يعني داك النجاح ديالك سواء في الدراسة سواء في العمل فين ما كان. المهم اخويا، انا بغيتك تنجح، بغيتك دير النفس في راسك وتنوض اصاحبي، ما تبقاش غير ناعس، نوض تحرك. راه سيدي ربي تيقولنا ديروا بالاسباب، سيدي ربي تيقولنا تحركوا تحركوا، ارزاق بيد الله هي صاحبي، ولكن تحرك دير بالاسباب على اساس الله سبحانه وتعالى غادي يعطيك شي حاجة، يعني باش انك تفرح الوالدين ديالك قدام العديان. المهم هذا ال message لكم اخوتي، تهلاو في الوالدين ديالكم، لحقاش الوالدين هما اللي غادي يبغيو لكم الخير. حتى شي واحد من غير الوالدين ما غادي يبغي لك الخير اخويا. هذا message ليك والله، لحقاش هذا la vidéo هذا وهاد الهضرة وهاد الكلام هادشي اللي كنقول لك دابا انا، راه ما غادي تسمعوا في حتى شي صفحة وما غادي تسمعوا في حتى شي قناة ديال حتى شي واحد، لحقاش حتى شي واحد ما غادي يبغيك الخير اخويا. كل واحد ديال راسو، كل واحد ديال راسو. اي واحد تلقى تيصوب شي محتوى والا راه محتاج الفلوس والا راه فهمتي. يعني هذا ال message هذا ليك اخويا، وهذا la vidéo هذا في هذه الدقيقة وفي هذا الوقت بالضبط اللي راك كتفرج فيه، راه ما غاديش يتعاود هذا الوقت وما غاديش تعاود هاد la vidéo هذا، راه ما غاديش يتعاود. لحقاش كنقول لكم شي حاجة من القلب، قسما بالله الا كنقول لكم شي حاجة من القلب اخوتي، تهلاو لي في الوالدين ديالكم، لحقاش الوالدين فعلا هما اللي كيبغيو لك الخير اخويا، وهما اللي غتلقاهم دائما في جنبك.